اليوم يستوصلون في الجهة. اليوم شو في خلونا نطلع في البيت زين. ما نجيب والله حجي من نفسه خويا قال طيب الخف هو نسوي هناك من يوصل لنا
جدة. وين؟ الناصرية. والله ابوك. بس ذيك السنه جيت وياه؟ ها؟
روح 100 جاوبك روح. هو اللي يخش. روح 100. لا روح 100. محمود تعليت انا وين اروح بعد؟
والله بحيرة